السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عباسي أحمد، تخصص نجارة عصرية ومطابخ. اليوم تنتواجد واحد المطبخ في مدينة سالو. كما تتشوفوا هو يعني المطبخ ما فيهش، ما مبنيش هكا مزيان. صحاب المطبخ فضلوا انهم يصايبوا هاد العتبة بحال هكذا. علاش؟ لان كان عندهم واحد المشكل ديال الجعاب. كاين هنايا كان خارج واحد الجعبه ديال لاكين في هاد البلاصه هادي، كان طالعه على الارض، وكانت واحد الجعبه دايزه في هاد البلاصه هادي على طول هاد البلاصه هادي. كان دايزه واحد الجعبه، يعني ما لقاوش كيديروا يحفروا في الضاله باش يدخلوها. اضطروا باش انهم يصايبوا هاد العتبه هادي باش غطاو داك المشكل اللي كان عندهم. هادشي علاش تبنات هاد العتبه هادي بحال هكا. المهم الطبخ ديالنا هو هذا. حنا جبنا الخدمه ديالنا لي كيسون كاملين جبناهم. بغيت نوريكم في هذا الفيديو هذا قبل ما نركب الصنادق تشوفوا الكميه ديال لي كيسون اللي كاينين، لان الناس ما يتخيلوش الخدمه كي تكون من قبل. يعني شحال من صندوق تيكون، لان ملي تتجمع ما تتبقاش باينه بان راه كانت هازه بزاف ديال السلعه وبزاف ديال الصنادق. دابا هذا ديال بورت بوتي، الدراري هما عاد مدخلين الصندوق الكبير ديال الفران. وقفوا يتم من الصنادق ديال التحت. هنا عندنا ديك الساريه، ما ركبناش الدار للصندوق لان خصنا نديرو له الساريه، نقطعوها قطعناها على حسابها حتى نركبو عاد نديرو له الدار. هذا اللي غادي يكون في الجنب في القنص، يجي فيه لافابو، غادي يجي واحد الطرف منه، الطرف هذا مخبي يديرو فيه البوطات. هذا الصنادق اللي تكونوا معلقين. اوكي، هادو هما الصنادق ديالنا قبل ما يتركبوا للكوزينه. يمكن من بعد ان شاء الله نوريكم منين حطيناهم كي ولاو. بالنسبه للصنادق اللي غادي يجيو لتحت، لان دابا ما كاينش دوك الرجلين اللي نورمالمون تنخدمو بهم، وغادي نحطو ديريكت على البليج. زدت لهم هاد البينيزات ديال البلاستيك، نركبو لهم هنا من التحت بحال هادو تنركبو من التحت باش ما يبقاش الرطوبه تقاس العود، رغم انه عود مزيان راه ديال الفورميكا. تنفضل نزيد لهم هاد الرجيلات هادو باش يحميوهم من الرطوبه، ولا كان شي فويد الماء ولا شي حاجه ما تبقاش الصندوق. مرة ركبتهم كاع في الصنادق اللي يكونوا لتحت، ركبتهم اليوم غادي يجيو مهزوزين بحال هكا على من الوجه، ما يبانوش بزاف. نعم ياسين راني جاي. ومن بعد مرور يوم شاق من العمل، الحمد لله كملنا المطبخ ديالنا. يعني استغرق فقط يوم. لان علاش؟ لان اغلبيه العمل كنا درناه في لاتولي، فسهلت علينا المأمورية من جينا. يعني كان كلشي راكب عندنا اصلا في المحل، فقط كانت عندنا هي لابوز. فكما تلاحظوا هنايا خلينا ليسباس ما بين الحيط وما بين لي كيسون، هكذا تنتفاداو الرطوبة. يعني حتى الحيط اللي كان مع البخار ديال الطبخ وهذا تيهبط الماء مع الحيط، معمرو ما غادي يقيس الخشب ويبقى دايما مهوي، خصوصا في هاد الاماكن هادو. بحال دابا هنا كاين بلاصة الروبيني داري، بلاصة ليفيي، فمن الضرورة اننا نبعدو على الحيط. هكذا تنتفاداو كل الاضرار ديال الماء اللي تتكون بعض المرات ناتجة على لي فويت ولا هذا. في التحت ديال الصندوق كما تتشوفوا هنايا راه مازال ان شاء الله غادي يجي رخيم يركب الرخام تما. عاد نرجعو حنا ان شاء الله نكملو لي بواني ديالنا ونفينيو المطبخ، يعني
اللمسات الأخيرة. ف هذاك الكيسون الاخراني اللي شفتو ما فيهش الباب، هذاك غادي يكون فيه البورت بوتاي، يعني داك لاكسيسوار حاولت نقلب عليه باش يكون في نفس لابار، صعيب باش نلقاه، ورغم ذلك ملي لقيتو كان فيه مشكل كما غادي تشوفوا معايا في الفيديو، كان ماشي حتى تما المادة باش مصنوع مزيانة، ولكن الطريقة باش مصايب كله تيتحرك، وما زايدينش فيه شي حاجة اللي تفيكسيه وتخليه انه يخرج ويدخل بلا ما يبقى يتزعزع، وحتى ملي تيتسد الباب ما تعطينيش داك الطمقات ديال ما بين الباب والباب، يعني تيضرب في اللي في جنبو عاد تيتسد. هذا كان ديفو فيه واضطريت انني نبدل. اوكي. الوغ في هذا المنزل هذا كنا ركبنا حتى الابواب، صايبنا هنا شفتو معايا في هذا الفيديو من قبل تا ما كنت وريتو لكم اللي هما هادو، وكنت رجعت صورت المطبخ من بعد ما ركب الرخام اللي صبح بهذا الشكل هذا. الحمد لله جا مطبخ جميل، وركبنا له حتى لي بواني كما تلاحظوا معنا. صراحة الفكرة كانت ذكية من صاحبة هذا المطبخ هذا، أن اختارت هاد لي بواني هادو تيركبوا من التحت، يعني من داخل الأبواب، و الفكرة شنو اللي كانت عندها أنه مع المدة تقدر تعاود تبدلهم، فإلا بدلاتهم يعني لبلاصة فيكساسيون ديالهم، يعني لي فيس اللي باش مشدودين تيجيو جايين من الداخل، فلهذا يعني مع مرور الوقت إذا مبقاوش عاجبينها تقدر تغير هاد لي بواني ودير بوانيات وحدوخرين، ديك الساعة تقدر تحفر في الوجه ديال البيبان ولا هذا. هادي كما تلاحظوا هنا راه لي بواني راكبين من الداخل، فيمكن لها تغييرهم في أي وقت بغات، ويكون عندها ميبقاش باين العيب ديال بلاصة الحفير ديال البوانية. فهذا هو المطبخ ديالنا، نتمنى أنه يكون عجبكم، وإلى فيديو قادم إن شاء الله.